ديسمبر و 26 ديسمبر البوب بالموتوات داخل على ديارنا وداخل علينا هنا، نحل التلفزة نلقى عصابات تخريب، وعلى الفيسبوك وعلى التصاور كلها موجوده، البوب هو اللي يكسر وما حب حتى واحد يسمعنا. انا يؤلمني جدا اني نحل التلفزة تو نلقى نفس اللي قال علينا عناصر تخريب. انا استاذ ومثقف واولاد الرقاب كلها اغلبيتها مثقفه، يقول راهم مخربين، راهو امر مخجل جدا. هذه الرسالة الاولى للاعلام. الرسالة الثانية لوزير الداخلية الجديد احمد ذريعه، نحب نقول له بكل بساطة راهو باقي يستغفل في العباد على خاطرنا رانا ناس فاهمين. ولا زمن الاستغباء، تجي تحكي تقول قتلى قلة احترام الشهداء، تجي تقول لن نسمح بتخريب املاك المواطنين، هذه prétendu اللي انت البوب ما كسرش، البوب هو اللي كسر وعندنا تصاور. يا خويا اسمعونا، يا خويا افهمونا، راهي فما عباد كسرت والداخليه ممثلي الامن شاهدين اللي البوب كسر، استعملوا الرصاص ونوريكم البلايص واحدة واحدة، قنص قنص، ونأكد اللي هو قنص، رصاص partout موجود. هذه رصاصة حيه، heureusement ربما كانت تقتلني ولا تقتل غيري. انا استاذ ونضرب بالحجر ويشرفني اني في بلادي ضربت البوب، انا يشرفني الشيء ذا، ربما نطرد ما نطرد ماهيش مشكلتي. انا يكفيني فخر اللي بولاد بلادي 6 ماتوا قنص، والتلفزه صلاح مصباح يغني وصوفيه صادق تغني، سامحني صوفية صادق تغني وصلاح مصباح يغني، ونحن عندنا جنايز يثوروا عليها يضربوا عليها بالكرتوش. جنازتنا رؤوف كدوسي مضروب بزوز وفي جنازه مضروبة براسه، هذه اللي اول مرة يسمعوها جماعة الرقاب. هو ملقى فوق جرايه مروح في جنازه مضروب رؤوف كدوسي. اذا كان نا من انصار الاعتداء، نا استاذ فرنسي، من المفروض لا للعنف. يا خويا راكم وصلتونا للعنف ضد قوى التطرف هذه. يقول قوى التطرف شو شكون؟ انا حزب ماهوش حزب. قوى الامنية اللي تو هما يحكوا في الاذاعة والتلفزه اللي هما عصابات. يا خويا العصابات انت اللي خلقتها. راهو يشرفني جدا كوزير داخلية بادي جديد انك تحكي تقول صحيح الامن عندنا خور، عندنا عصابات. شنو هي سيب سلاحك وعفى الله عما سلف؟ عندنا دم، عندنا دم، راهو عندنا دم يا خويا، ما تضحكش عليا. كفانا ضحك، كفانا ضحك على الذقون. هذا ال message الاولاني للاعلام، ال message الثاني لوزير الداخلية، ال message الثالث للشعب. بجاه ربي ما تخلوش العباد تركب على الثورة نتاعكم. الشعب عملوها المواطنين العاديين، الشعب عملوها العباد العاديين. والغريبة نتهم النظام، نتهم النظام ونتهم المعارضة. يقول لك شو هذا مهبول يتهم النظام والمعارضة؟ انا النظام بربي لحظة عايش كمل. النظام في الصورة الاولى عامل معارضة كرتونيه اشباح دمى يحرك فيها، رانا متفقين وفاهمين. الحاجة الثانية ارضانا، صحيح رضانا كي الغى محمد بوشيحه واحمد الانوبلي والخماسي، c'est bien، فرحنا قلنا تسمع كلامنا ويكمل الباقي. جاب احزاب اخرى سبحان الله، التجديد وال PDP، مانيش باش نمس احزابها ما نسميهم ما يسالش. العباد تفاجئت، احزاب تفاجئت بالثورة، خلقها الشعب، الثورة هذه خلقها الشعب، احزاب تفاجئت كما تفاجئ النظام. راهو من الغباء السياسي، تو في تونس ما عندناش ثقافة سياسية، ما ندروش على توجه الجماهير شنو هو. الاحزاب متفاجئه تركب على الشعب. الاتحاد التونسي، الاتحاد العام التونسي للشغل، انا عضو فيه، انا مانيش عضو نقابي، انا قاعدي، اما يكفيني فخر اللي قلت في مكتب هيكل، في هيكل نتاع مكتب اتحاد، انتم ركبتوا على ثورة الشعب. علاش؟ لانه عبيد البريكي يفوت جمعتين والكرتوش يخيط في الرقاب وهو يقول راني مع الشعب. وقتاش مع الشعب؟ الشعب راه من الاول، الشعب من الاول.